الجريدة كاملة السقوط، هاد الجريدة. وراه كاين ناس. خليه هو دابا كيشي. غنقول له ثاني حوايج. هذوك والو. تعال تشوف، تعال تشوف هنا، تعال. بعد كاين كاين. كم قرار اصلاح المدينة القديمة؟ وصراحة ما عندي ما نخبي عليك، لأن حنا ديما كنسمعوا بحال هاد القرارات. كنا سمعنا قرار ديال إصلاح الكهرباء، كنخرج واحد الميزانية ما بان والو. كتشوف في الأحياء باقا مظلمة. حنا سمعنا بأن راه كاين واحد التأهيل ديال ترميم المدينة وداك الشيء، خايفين يدار له غير بحال كيف ما دار داك الشيء اللي قالوا ديال الضوء. ودابا انت راه خير المثال. لكن حنا ما غنحكموش عليهم من دابا. لا. حنا يكون عندنا حتى حنا حسن النيه. حنا حتى حنا دابا اختي، انت اشنو كتبغي مدينتك؟ كتبغي تكون شوف مزدهره. احسن من احسن المدن. حنا دابا راه كنعيشوا واحد الحالة، راه لا اش نقول لك، راه كيجي البراني راه كيتفرج فينا. راه لا صبات الشتا، شي ملي كتصب الشتا راه كاين شي دور هنا، الا ما دخلناش خوينا معاهم الماء حيدناه، راه مساكن راه لا داير. يعني الماء كيدخل هنا حتى للديور. حتى الديور. انا حدايا واحد الخربه دابا، انا متضرر. الدار الناس رحلوا من هنايا، استافدوا، بقات الدار ديال الناس. قالوا لي يا سيدي بغينا الاصلاح، درت لهم ال OK باش يصلحوا. هو كيدخل عليا الماء من جهتهم وباقي انا كنعاني. انا دابا عندي انا عندي واحد البلاصة ايله للسقوط، دابا غدا ولا بعدو طيح لي. في الدار عندك؟ عندي، الا بغيتو كاع تشوفوها نقدر نوريها لكم. اما هادشي ديال ما نكذبش عليك، شوفي كيف كنقولوا حنا بواحد ال terrain يا حميدان، ملي غادي تحط داكشي في الامر الواقع هل يبان لك الاصلاح، هنا نقولوا راه كاين تغيير. اما ان شاء الله كنتمناو اننا نجيو عندكم ان شاء الله ملي يكون الاصلاح وملي تصلح هاد سميتو، غنعاودوا نرجعوا عندكم ان شاء الله، ضروري ان شاء الله. مرحبا. اصلاح المدينة القديمة، كيفاش جاكم هذا القرار؟ كيفاش استقبل، كيفاش انتم، كيفاش الانطباع ديالكم على هذا القرار؟ فرحنا بهذا القرار هذا زعما، وراه كنا تنتظروه، راه شحال هذه من عام وحنا تنتظروا هذا اسمو، خصو يكون هذا النهضة ديال مدينة اسفي. شحال من عام هما زعما غير ما كاين شي حاجة شفناها من الناس مساكن تيهودوا هنا في المدينة ما تي نعم سيدي، يعني كيفاش جاتكم انتم، باعتبار انكم انت عندك هذا المشروع ديال الفران هنا في المدينة القديمه، كيفاش جاتك يعني هذا القرار ديال التاهيل واصلاح المدينة القديمة؟ حنا فرحانين اللي تأهل هذا الشيء وتأسس وترمت لنا المدينة القديمة العتيقة ديالنا، راه مزيان، عندنا مبروك علينا لا تصلحات لينا، على باش نعانوا من هذا الشيء ديال البنيان غادا تريب، بزاف الحوايج نعانوا منها. ولكن الحمد لله اللي مشات دابا المبادرة اللي سافت سيدنا، الحمد لله حنا كنتمناو من الله الخير ان شاء الله لهذه المدينة وترجع الترميم ديالها كيفاش كانت في الاول من كنا حنا باقي الدراري صغار باقي هنايا. وتنتمناو من الله باش ربي يكمل بخير وتصلح لنا مدينتنا، وفرحانين بهذه المبادرة اللي جات. هادشي اللي كان هذا بالسقوط. هذه راه طاحوا جوج حشرات من هنا، كانوا غيقتلوا واحد الدري هنايا. انا هي اللي جيت المعلم، ها هو المعلم، جبتو وشرنا ال ciment الرملة ديالها وصايبناها رستار الله. حنا تنتمناو من الله باش هادشي يصلحوه لينا، هادشي ما يبقاش عندنا، راه مريحين في الرعب. لانه كيشكل خطر على ولا المواطنين. شكل خطر، وتيجي السياح عندنا هنا يدوزوا الدريبي، تيدوزوا منها السياح، شي نهار يطيح شي حجره على شي سائح من هنايا، نعاودوا في مشاكل كبيرة. وشكرا.